هل أصبح المنتخب المغربي الكابوس الذي تخشاه أقوى منتخبات العالم؟ وهل بدأت الحسابات المبكرة لتجنب مواجهته في الأدوار الإقصائية؟ هذا السؤال أصبح يتردد بقوة بعد الفوز الكبير الذي حققه المنتخب الهولندي على السويد ب5 أهداف مقابل هدف واحد، وخاصة بعد تصريحات النجم الهولندي فرانكي ديونغ حول أهمية صدارة المجموعة وتجنب مواجهة المنتخب المغربي في الدور الثاني. ولكن قبل أن ندخل في التفاصيل، لا تنسى الضغط على زر الاشتراك لكي تتوصل بكل جديد أخبار كرة القدم، ولا تنسى وضع لايك للفيديو تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد. وبعد المباراة القوية التي قدمها منتخب هولندا أمام السويد، ظهرت معالم الثقة الكبيرة على وجوه اللاعبين، حيث نجح الفريق في فرض أسلوبه منذ الدقائق الأولى، وقدم عرضا هجوميا مبهرا أسفر عن 5 أهداف أكدت قوة المنتخب البرتقالي اللون ورغبته الكبيرة في المنافسة على اللقب. وفي تصريح أعقب اللقاء، أشاد فرانكي ديونغ بأداء زملائه، مؤكدا أن الفريق قدم واحدا من أفضل عروضه في البطولة حتى الآن، وأن اللاعبين أظهروا انضباطا تكتيكيا وفعالية هجومية كبيرة. كما أوضح أن هذا الفوز لا يعني شيئا إذا لم يواصل الفريق تحقيق النتائج الإيجابية في المباريات القادمة. وبحسب ما تم تداوله في عدد من التقارير والنقاشات الإعلامية، فإن هناك اهتماما كبيرا من جانب المنتخب الهولندي بإنهاء دور المجموعات في المركز الأول، والسبب ليس فقط ضمان مسار أفضل في الأدوار الإقصائية، بل أيضا تفادي مواجهة منتخبات تعد من بين الأقوى في البطولة، وعلى رأسها المنتخب المغربي. فالمغرب لم يعد مجرد منتخب يشارك في البطولات الكبرى، بل أصبح قوة كروية يحسب لها الجميع ألف حساب. فبعد الإنجازات التاريخية التي حققها في السنوات الأخيرة، وبعد العروض القوية التي يقدمها في هذه البطولة، أصبح من الطبيعي أن تسعى المنتخبات الكبرى إلى تجنب مواجهته مبكرا. ويعرف فرانكي دي يونغ جيدا أن المنتخب المغربي يمتلك مجموعة من اللاعبين المميزين الذين يجمعون بين المهارة والسرعة والقوة الذهنية، كما أن الفريق يتميز بتنظيم دفاعي صلب وروح قتالية عالية، وهي عوامل جعلته خصما مزعجا لأكبر المنتخبات العالمية. ومع اقتراب حسم مراكز المجموعات، تبدأ الحسابات التكتيكية في الظهور، فكل منتخب يحاول اختيار أفضل مسار ممكن نحو الأدوار المتقدمة، وكل مدرب يدرس جميع السيناريوهات المحتملة. وفي هذا السياق، يبدو أن اسم المغرب أصبح حاضرا بقوة في حسابات المنتخبات الكبرى. من جهة أخرى، يرى عدد من المحللين أن المنتخب الهولندي يمتلك كل الإمكانيات للذهاب بعيدا في البطولة، خاصة في ظل وجود نجوم مميزين وخط وسط يقاد بخبرة فرانكي ديونغ. ولكن البطولات الكبرى لا تعترف بالأسماء فقط، بل بما يقدم فوق أرضية الميدان. لهذا فإن المباريات القادمة ستكون حاسمة بالنسبة لهولندا، التي تريد مواصلة سلسلة الانتصارات وضمان الصدارة. وفي الوقت نفسه ستكون أنظار الجماهير متجهة نحو المنتخب المغربي لمتابعة ما إذا كان سيواصل تأكيد مكانته كواحد من أخطر منتخبات البطولة. وبين طموح هولندا في حصد الصدارة وإصرار المغرب على مواصلة التألق، تبقى الجماهير في انتظار ما ستسفر عنه الأيام القادمة. فهل سينجح المنتخب الهولندي في تجنب مواجهة أسود الأطلس، أم أن القدر الكروي سيجمع بين المنتخبين في مواجهة نارية تعد من أقوى مباريات البطولة؟ وأنت، هل تعتقد أن المغرب أصبح المنتخب الذي تخشاه كبريات العالم؟